لا والله المقاومة، يعني إيران مشروع سياسي، إيران لا الإمام علي ولا إسلام ولا مستضعفين ولا كذب. إيران مشروع سياسي مثل أمريكا، مثل بريطانيا، مثل الاتحاد الأوروبي. ولهذا عندما أتكلم أنا عن الخطر الإيراني أتكلم عن شيء الناس مش مدركين. عندما تتكلم أنت عن أمريكا الناس فاهمين مشروع أمريكا، الأوروبيين فاهمين، أما هذا مشروع بيدخلك من الداخل ما حد عارفه. ولهذا تحديدي الخطر هناك ما وصلنا إليه اليوم. الخليج تمام عدو معروف أنه عنده خلاف اليمن وتدمير اليمن هو ببقانا تمام معروف. الآن الذي انتهشنا هذا من؟ عندما أجي أقوم أفعل مناورة على الحدود اليمنية السعودية من المستفيد؟ عندما أسير وفد من الحكومة لإيران وارجع بكفي حنين من المستفيد؟ استفزيت الخليج من المستفيد؟ إيران لدينا هناك منزل من قبل 25 سنة اشتراه والدي. لدى من؟ لدى والدي. فين؟ في إيران. في طهران؟ في طهران، 2 منازل، واحد في طهران واحد في قم. في هناك لا أكثر من 25 سنة. أنا أعرف عصام أنا أعرف إيران أكثر من غيري، ولكن مسألة إيران مسألة أنا أعرف فيها. بيضحكوا علينا يا أخي العجيب، بيضحكوا على مكنة الإمام الحسن وينهش الدنيا ويجند لك أمة لا إله إلا الله باسم الحسن والحسين، لا له دخل في الحسن ولا له دخل في الحسين. عندما يجي يطرح لك الآن، عندما أنا أتكلم وأطرح مثلا أنا عندما زرت أخي، زرت في هذه الصورة، زرت والدتي عملوا عملية وأمي عملت عملية وصرت أزورهم. ولعلمك أسوأ زيارة وآخر زيارة ليش؟ ذهبت بعد 2011 وصرت أزورهم، تأتي أجنحة من أجنحة المخابرات الإيرانية تجي تستقطبك يعني من سفاهة. يعني أنا أعتز بلدي وأعتز بكل شخصية بلدي ولو اختلفت ولا تقاتلت أنا وياه. أما يجي رخيص يشي يجندني مثل ما جند البخيتي ولا مقالح ولا يجند مدريما ولا قانص ولا إيش ما كان. يعني الذي يجي بالزلط الإيراني ويجي يحب صورة الخامنائي وسط مطار صنعاء ويحب لي الخميني حقهم وسط إيران. ايش تشتي؟ أي شيء رسالة حب لوطن، رسالة مشروع إيران، رسالة بأن هناك طرف سياسي يريد أن يستقطبكم. تجميد الإعلاميين والحكوميين، جهاز المخابرات الإيراني. يعني من خلال حديث محمد أبو مصطفى شخصية لبنانية يتم تجميد اليمني في لبنان، مسؤول عن اتحاد الإعلام، مسؤول عن الملف اليمني السياسي والإعلامي. بيتم أي تجميد أي إعلامي وحقوقي وسياسي عبره ومعروف، يعني عبره معروف. سير اسأل أي واحد دخل لبنان ضروري إنه سار عشاء ولا غدا من سخافة هذا الشخص يقول لك اليمني أرخص واحد، وجبة فطور اليوم الثاني قدوا معه. للأسف هذا اليمني. هذا من؟ هذا أبو مصطفى خليل الحرب تقريبا اسمه. هذا اللي شخص المسؤول عن أيوة مسألة المصطاقية في الكلام. أنا ما بنديش حاجة هراء بقدر ما هو يصير بسرور الجوازات والختومات عندي شافر هذا الشخصيات وشخصيات كثيرة. وليش يعني شوف، لو كنت أعتقد بأن إيران تفعل لليمن مشاريع تنموية والله ما في رأس نصير إيران، نصير أمريكا، نصير بريطانيا، نصير السعودية، نصير الإمارات. بس أنا مشكلة أني عارف بأن هذه الدولة تتجلف وتعطي شعارات المقاومة وشعارات الشيعة وشعارات الحسن والحسين من أجل مشروع خاص بهم.